السلام عليكم ورحمة الله، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنقدم معكم واحد الكيك ديال المول العجيب بالكريمه ديال الحامض. دابا ندوزو للمقادير. في المقادير ديال الكيك عندي 3 ديال البيضات، واحد الساشيه ديال الفاني، جوج خمارات، وواحد شويه ديال القشره ديال الحامض، وعندي كاس ديال الحليب، كاس ديال السنيده، وكاس ديال الزيت، وجوج كيسان ونص ديال الطحين، دقيق الخاص بالحلويات. دابا غندوزو نهرسو البيض ونديرو عليه السنيده والفاني. صافي غنضربهم بالضراب الكهربائي ونتلاقاو. ها هو الخليط ديالي ملي طربته مزيان. دابا غنضيف عليه، ها هو كي جا. دابا غنضيف عليه الزيت والحليب. دابا غنخلطو غير من التحت للفوق باش ما نهرسوش داك القوام ديال البيض اللي خلطنا في الاول. صافي وغنضيف عليه الطحين والخمارات، غنغربلهم. صافي نبقى نضيف الطحين ودوك الخمارات تدريجيا شويه بشويه. صافي دابا هو الخليط ديالي ملي دخلت عليه داك الطحين، غنخويه في المول العجيب اللي دهنته بالزيت ورشيته بالطحين. صافي غندخلوه للفران يطيب ونتلاقاو ان شاء الله. ها هو الكيك ديالنا ملي طاب راه كيجي خفيف وزوين. دابا ندوزو للمقادير ديال الكريمه. عندي نص لتر ديال الحليب، 3 د المعالق كبار ديال النشا، واحد فلون ديال الفاني، واحد ربع كاس ديال العصير ديال الحامض، وواحد شويه ديال نكهات الحامض، و3 د المعالق ديال سنيده. النكهه ديال الحامض اختياريه، يمكن لكم تكتفيو غير بهاد المقادير. ندير 3 د المعالق ديال السنيده ونضيف عليهم المكونات كاملين ونخلطهم نردهم فوق البوطه تيعقدوا، تيعقد لينا الخليط ونتلاقاو ان شاء الله. ها هو الخليط ديالي ملي عقاد. دابا غنخويوه في الوسط.
هاد الكريمه كتجي منعشه وزوينه، نتمنىكم تجربوها. دابا غندخلو الكيك ديالنا للثلاجه يبرد ونتلاقاو في الشكل النهائي. ها هو الشكل النهائي ديال الكيك ديالنا، راه كيجي زوين. ذوقتو بالطريفات ديال الحامض مع الوريقات ديال النعناع. دابا غنقطع لكم واحد الطرف. كيجي ساهل في التحضير بمكونات بسيطه، كيجي بنين، كيجي لذيذ. نتمنىكم تجربوها، وإلا عجبتكم الوصفه ما تنساوش ديروا اللايك، والى الفيديو القادم ان شاء الله.